بسم الله. السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راكم بخير؟ اليوم جبت لكم حلوة بزاف بنينه بالطبقات، تجي خفيفة بزاف ومشربه. عندنا لهنا في زلافه درنا شي حبيبه تاع البيض، درنا ربعه تاع مغارف تاع ماكله تاع السكر العادي نشربوا به القهوة، وقريصه تاع الملح، نخلطوه بال batteur. من يولي ابيض نزيدو المكونات الاخرين. نخلطوه مليح بال batteur كما قلت لكم. عندنا لهنا 4 مغارف تاني تاع الزيت، وما نكبوهمش ضربه واحدة، نكبوهم غير وحده وحده كما نخدموا المايونيز باش الحلوة تاعنا تجي هنا خفيفة ومليحه. عندنا لهنا l'arôme لهنا تاع لهنا عندنا درنا praliné، نخلطوه مليح بال batteur. كما نديرو حاجة نخلطوه. عندنا لهنا كاس تاع الفرينة نغربلوها، وجوج مغارف تاع الكاكاو. الكاكاو يكون من هذيك النوعية الجيدة، تكون من المليح. تاني كنغربلوه. sachet تاع الخماره، نديرو كلشي ونغربلوهم. نديرو غير بشوية، من نديروش دفعه كاملة. نجيبو ال fouet لهنا ونخلطوه. هاد الحلوة تجي بزاف بنينه ومليحه. نكملوا لهنا الفرينة، نديرو غير بشوية ونخلطو. شوف الشيكولا من تكون شابه وجديدة، تكون la couleur تاعها تكون فاتحة، ما ديروش هذيك الكحله الغامقه هذيك. لهنا جاتني شوية ثقيلة، جايتني ونجيبو نص كاس تاع الماء، واحد 4 مغارف هكا، ماشي نص كاس، 4 كاس تاع الماء، يكون شوية حامي ولا شوية دافي، ونكبوه ونخلطوه. نخلطوها وتجينا خفيفة، هذيك العجينة تاعنا تجينا خفيفة، تجينا سائله. نجيبو السني تاعنا، لهنا كيما راني مافا نخدم به. ديروا له شوية تاع الزيت، ولا بغيتو ديروا شوية تاع الزبدة ديروا مارغرين. كاع طليت لهنا الشفايف بالزيت، وفرغت لهنا العجينة تاعنا، ما تديش وقت معنا بزاف، بعد 10 دقائق هكا ولا دات معايا بالخف الطيب. عندي لهنا شوية تاع الكاوكاو كان محمص ومطحون، درتها شوية من الفوق ودخلتها الكوشة طيب. في كاسرونه لهنا عندي نص لتر تاع الحليب، درت 4 مغارف تاع السكر تاع القهوة، 4 مغارف تاع النشا تاع المايزينا، و4 مغارف تاع الفرينة اللي نخدموا بها الكاطو، ونخلطوها مليح. نخدمو هنايا الكريمة تاعنا، crème pâtissière تاعنا، نخدموها نخلطوها مليح باش ما تقعدناش دوك الحبيبات هذوك يقعدوا من الفوق. من طيبناها وكاع. عندي واحد الفشقه تاع الشيكولا، قدم غير فهاكا. ودرتها لهنا مع ال crème pâtissière. راهي دابت، شوفي la couleur تاعها تجي شوية جاي قهوة بالحليب هكا. نخلطوها مليح ونخلوها تبرد شوية. عندي لهنا نسكافيه، درت نص كاس تاع الماء، درت زوج ساشيات تاع نسكافيه، ولا عندكم تاع من الاخرى تاع القابسه ديروا مغرفه، ودرت نص مغرفه تاع السكر. الحلوة تاعي من طابت لي راني قاع تقبتها وراني نشرب فيها بالقهوة، قهوة مع الشيكولا توالم تجي بنينه بزاف. قلتلكم هاد الحلوة تجي بزاف خفيفة وتجي مشربه وتجي بنينه مليحة للصيف مع jus ولا كاش لاتاي ولا، تجي بزاف بنينه. نمشو كاع هاد الكريمة تاعنا. نسقموها كاع من نسقموها ندخلوها الفريجيدان، تقعد لنا واحد نص ساعة هكا تبرد في الفريجيدان، ونعاودو نكملو التزيين تاعها. رانا نسقمو في ال crème pâtissière تاعنا. دخلوها مليح في الشفايف تماك، خاطر تقعد تماك ماشي واصلت لها. درك الحلوة تاعنا راهي بردت، خرجتها من الفريجيدان وجبت لهنا des courgettes تاع الكراميل، نخلطها مليح ونديرها من الفوق، خاطر ال crème pâtissière تاعنا ملي تكون باردة des courgettes يحكم روحو تما من الفوق، طيقي كي تمشيه. ها هو شو كي راه يفوت بكل سهولة. بغيتو تزيدو شوية كاوكاو من الفوق، بغيتو ديروا اي حاجة تبغوها. انا بالحق خليت التزيين خفيف، خليتو هكا simple. راني نقطع فيها. نقطع لكم فشقه معكم ونشوفوا كي جات من الداخل. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفة. ماذا بكم تخلوها تبرد باش طيقوا كي ترفدوها. شو ما شاء الله كي جات، جات بطبقات، جات مليحة وجات بنينه. الصورة راهي تعبر على نفسها بالحق، جات بزاف بنينه. وكانوا عندي ضياف درتها لهم، عجبتهم بزاف. ان شاء الله تجربوها هاد الوصفة وتقولوا لي كي جاتكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم.